عاد عليكم جميعا بالصحة والعافية. الجزء الثاني لكيفية عمل صوت الواوا من أي صوت أنت بتختاره. في طريقة تانية كمان رح أعلمكم إياها اللي هي بتجي أفضل وأقوى كمان من الطريقة الأولى. الطريقة الأولى كمان فيكم قلت لكم تتحايلوا على الأصوات، تتحايلوا على خريطة ال effect، يطلع معكم أجمل وأفضل كمان. بس ولكن أنا هلا حأعلمكم طريقة تانية كمان، صعب حدا يعلمكم إياها، طريقة جدا فعالة كمان أكتر من الأولى، واثنيناتهم بيمشوا. فيكم تفعلوها على الأولى نفس الشيء وعلى الثانية، بس هيدي طريقة، هي طريقة شوي، فعاليتها شوي أكتر أقوى. افترض أنا اخترت كلارينات، فينا مثل ما قلت لكم فينا نختار أي صوت بدنا إياه، ساكس، كلارينات، فلوت، شو بدكم، أي صوت أنتم حابينه يكون واوا، صوت شعبي، صوت قصب، اللي بدكم إياه. خلينا مثالا، خلينا ننقي صوت قصب مثلا، هات لنشوف مثلا هيدا، هيدا مثلا، خلينا نجرب. فليكن بنفوت هون على المنيو، على ال mixer tuning، بنشوف انه، بدنا نتاكد انه كلهم مفتوحين. okay عظيم. نرجع بنروح على ال effect، بنختار اول واحد delay او يمكن يكون reverb، انتم بتحطوا delay. هلا اجمل شيء بال delayات نوعا ما للواوا هو ال L على C على R على BPM delay، هو هيدا موجود بكل ال PA، نختاره بنحطه على 30، فينا نحطه 40، فينا نحطه 50، ما بعرف انتم على حسب ذوقكم يعني. اذا قويناه اكثر، ما حطيته انا sorry. okay، هون بنختار، شيء اسمه، لنفتش لكم عليه، اكيد هو طبعا effect منه غريب، موجود ب كل ال PA مثل ما قلنا. هيدا هو اسمه OD على HG، يعني high gain، OD HG amp sim، نختاره. okay، ما بنشتغل في شيء، بنخليه مثل ما هو، يعني هلا هو محطوط على ال wet هون، يعني على اخر شيء بنخليه، خليه ما بنشتغل شيء. هون نحن نلاحظوا في شيء بال four X او بال 5 X او بال 4 X او بالالف عادة، او يمكن بال PA 700، في شيء اسمه send insert FX. insert FX هون بال 3 X بيفتح، بيعطينا اياه من هون، بيعطينا اياه من ال effect. اما بقايا ال keyboardات بيعطينا اياه من ال mixer tuning. اذا فتنا على ال FX send بيعطينا اياه هون، نفتحه نحن بننقي ال insert. هون ما فينا نختار لانه هو معمول بغير طريقه. بشكل عام، ال insert effect هون بنجي بس مجرد ما نعمل هون off بيفتح عنا ال insert effect هون، اذا عملنا on بسكر. okay، بنعمل off. ال insert effect هو بيوزع ال effect بطريقه، على جميع مفاصل الصوت، يعني بطريقه اقوى من هون. خلينا نعتبر انه عملنا له open، فتحنا، بننقي شيء اسمه Vox Wah. شفتوا هذا ال Vox Wah اللي نحن دائما اخترناه؟ هلا فينا نختار Vintage Wah، بس بيختلف عن ال Vox، ال Vox اقوى. على فكرة ال Vox هي شركة ال Korg اساسا، عمليته لهذا الواو، ومعروف جدا جدا جدا. okay طيب، مجرد ما اخترنا بنفوت على، صار عندنا ال FX send هو هون. لك شوف، لاحظ كيف كتب upper 1 all لكل شيء. ليك لاحظوا اذا عملنا له هون، فتحنا حطينا ال Vox Wah، شو بيعطينا هون؟ ما في ولا عندنا ولا خيار لل all، لاحظوا ولا خيار، ولا خيار ابدا. لاحظين؟ نعمل له off، نختار هون Vox Wah، كتب all، يعني بيعطينا الواوا بشكل على كل مفاصل الصوت. طيب بنفوت هون بنقول له اول شيء، هون ال close 40 وال open بنخليهم مثل بعض، مثل هون نفس التركيبه، ما بنغير شيء، ما بنغير شيء ابدا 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 ابدا. نجي عنا على ال joystick، نجي عنا هون على ال auto sensitivity، هون نعملها 2. لاحظوا شو بصير عنا. لاحظوا. شوف شو بصير. كل ما بنقويها، نحن بلشنا صفر. عظيم. لاحظوا كل ما اذا رفعنا على الخمسة شو بصير عنا؟ رفعنا على 8، رفعنا على 12، هلا اذا هون pedal manual pedal، اذا رفعناها اكثر على 100 مثلا شو بصير عنا؟ لاحظوا كل ما بنعلي ال sensitivity كل ما بيعلى الواوا. هلا القصب يمكن هذا صوت القصب ما حلو، صح؟ ما حلو، خلينا مثلا نغيره على غير شيء. كلارينيت، فينا نحط غير صوت. لاحظوا كيف بين. قلت لكم هي حسب الصوت اللي بتختاروه، حسب الصوت، ما له علاقة. ال effect موجود بس الصوت لازم يكون مناسب. بس لاحظوا الخامة زبطت 100%. نحن عم نحاول. هذا حلو مثلا، هذا زبط، هذا مثلا السولو. هلا فيك تدمج معه شيء تاني. نرجع بنروح على ال effect هون، من حبينا نخفف حبينا نزيد، مثل ما بدكم انتم بتعملوا شو اسمه الخريطة تاعيته. بس انه اكثر شيء بنشتغل نحن على sensitivity هون، نترك كل شيء مثل ما هو، وال effect اللي نحن اخترناه اللي هو ال Audiogy Amp Sim بنتركه، ما فينا كمان نشتغل عليه. فينا كمان نفوت مثلا نقول له ال level مثلا بدنا نعليه. تشتغلوا انتم من هون، بس بتحفظوا اللي بتغيروه بترجع بتحفظوه. يعني اذا كان 10 بدك تحفظوا انه كان 10، اذا حاولت تجرب انت بايدك ما في مشكله، بترجع بترجع على 10. اذا زبط معين ما بتحفظ انه انا اذا عملت هيك رح يصير هيك، بتسجله على الورقه. هكذا دواليك بصير في عندنا صوت الواوا تقريبا، بتكون انتم صوت اخترتوه، انتم صنعتوه بايدكم، وبعد بيطلع افضل واحسن اذا في حال كانت الخلطة مزبوطة 100%. هلا اذا شفنا في عنا خشة او في عنا distortion بالصوت، فينا نعلي، فينا نوطي، فينا ننظف، فينا مثلا نفوت على ال EQ gain هون مثلا، لقيناه كتير عالي مثلا بنوطي، بنقول له هون مثلا ما بدنا treble، هيك بصير ادفى. انتو هيدي شغلتكم، يعني شو فيكم تعملوا، دفا، treble، bass. نحن عم نعطي امثال، يعني مش عم نخترع لكم شيء من السما، نحن عم نجيب لكم شيء بالمبدأ موجود. okay، يعطيكم الف عافية جميعا فردا فردا، وان شاء الله تكونوا عم تستفيدوا بهالفيديوهات.